وبركاته. اعزائي الطلبه، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو التتمه ديال الكور ديال الجيو ديناميك انترن. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على السورس ديال لا شالور ديال الكره الارضيه، المنبع ديال لا شالور ديال الحراره ديال الارض، انسيون ترانسفير اكسيتيرا. دونك بلا ما تبرزوا راسكم بهاد التفاصيل كامل، غادي نعطيكم لي سورس دو لا شالور، ولا غادي نهضروا على لي سورس دو شالور ديريكتومون بلا ما نهضروا في هاد التفاصيل كامل. بالتجربه ديالي انايا تنشوف بالامتحانات اللي دوزت انايا، على حسب كاع الامتحانات اللي شفت انا ما تركزوش على هاد التفاصيل. مثلا تعطيك السؤال ديريكتومون تيقول لك عطيني سيتي لي سورس دو شالور، تيقول لك عطيني شنو هما لي سورس دو شالور ديال لا تير. انت غادي تجي ديريكتومون اش غادي دير؟ غادي تكتب ليه هاد الثلاثه هادو، غادي تهز هاد الثلاثه، غادي دير كوبي كولي، غادي دير كوبي كولي، غتحط هاد الثلاثه غادي دير لهم كوبي كولي. شنو هو المصدر الاول؟ هو شالور دو لا ديزانتيغراسيون راديوأكتيف ديال النشاط الاشعاعي. المصدر الثاني هو لا شالور داكريسيون، والمصدر الثالث هو لا شالور دي اوسيزم. بلا ما تصدع راسك بالتفاصيل اللي جايين. دونك السورس دو شالور تحط لك السؤال في الامتحان السورس دو شالور ديال لا تير، غتجي ديريكتومون غتحط ليه هاد ثلاثه، غدير فوتو كوبي كولي لهادو، غادي تحطهم ليه ديريكتومون بلا ما تصدع راسك بالتفاصيل اللي جايين. فين تلقاو هاد لا شالور؟ تقول لك لو فلوكس دو شالور بو اتر انورمالمون إليفي دون سيغتان سيت جيو ديناميك. هاد لا شالور تقدر تكون مرتفعه في واحد في شي بلايص، تقدر تكون منخفضه في بلايص اخرين، على حسب مثلا في لي غيل ميديو اوسيانيك ولا في لي دورسال. فهاد لي دورسال مثلا هنايا في هاد النيفو مثلا غير الا وصلنا واحد النيفو ديال 150 كيلومتر هنايا، راه تلقى واحد درجه الحراره توصل تقريبا حتى 1400 درجه سيلسيوس. باغ كونطخ هنا في لي زون دو سوبدكسيون الا بغينا مثلا نوصلوا لهاد درجه الحراره ديال 1400 اللي كاين هنا، خصنا ننزلو هنا تقريبا حتى لواحد العمق ديال 800 كيلومتر عاد كنوصلوا للدرجه. هادشي غادي نشوفوه بعد. لي غيفت شنو هما لي غيفت؟ لي غيفت هما تتكون عندنا واحد الكونتينون، مثلا عندنا هاد كونتينون، هذا كونتينون تيكون عندنا واحد الكونتينون كيدير له ديفيزيون. هنايا النتيجه د واحد الموفمون تيدير له ديفيزيون، هذا كيتبعد كيتشكل لينا واحد البحر جديد هنايا. دونك شنو هو لو غيفت؟ لو غيفت سي ان كونتينون كي سي ديفيز et s'éloigner et formations qui sont séparés deux continents, un continent qui se divise en deux nouveaux continents qui vont s'éloigner et séparant par un nouveau océan. هذا هو التعريف ديال الغيث. شنو هما لي بوين شو ولا لي اوت سبوت بالانجليزيه؟ لي بوين شو هما هادو اللي كاينين هنايا، ما تيكون غير فيهم البراكين بحال الجزر ديال هاواي. لا هضرنا هنا بحال الجزر ديال هاواي، فهما راه جايين من النتيجه ديال لي بوين شو. بالنسبه لي زارك انسولير ولا لي زارك اوسيانيك ما عندناش هنايا، ولكن غنوضحوا لكم. مثلا يكون عندنا اوسيان هنايا تيحدث لهم سيبدكسيون، تما كنهضروا على ارك انسولير ولا ارك اوسيانيك. لي زون دو سيبدكسيون نتوما عارفينهم، هما هادو لي زون دو سيبدكسيون. À noter qu'il y a aussi des anomalies localisées en relation avec une source de chaleur superficielle. À noter aussi qu'il y a une anomalie localisée en relation avec la source de chaleur superficielle, volcan active, intrusion, région, grappling. التفاصيل ما عندكم ما ديروا بهم، ركزوا على هادو، غادي تشدوا هادو اللي قلت لكم هنايا. هاد المناطق غادي تعرفوهم فين كاينين وشنو هما الشكل ديالهم درجة الحرارة كيفاش داير فيهم، وغادي تعقلوا على داك لي سورس، ديك ثلاثة ديال لي سورس دو شالور اللي قلت لكم. هنايا في هاد الفيديو غادي نهضر لكم على علاش قبيله قلنا بلي هنايا في لي دورسال اوسيانيك اون فوا توصلوا واحد العمق ديال 150 كيلومتر، اون فوا كتوصلوا واحد العمق ديال 150 كيلومتر تلقى درجة الحرارة مرتفعة بزاف، توصل 1400 درجة سلسيوس. وبالنسبة لي زون دو سوبدكسيون خصك توصل واحد 800 كيلومتر عاد توصل 1400. شنو هو السبب؟ السبب هو هاد البلاك اوسيانيك اللي كتدخل هنايا، اللي تيحدث لها السوبدكسيون تحت هنايا. هاد البلاك اوسيانيك كيفاش دايره؟ الفوق ديال من الماء، يعني هي راه بارده، شبعانه ماء بارده، كتدخل هنا. فاش كتدخل كتبدا تبرد لينا هنايا، كتبدا تبرد، وديك درجه الحراره ديال الانصهار كتنخفض بزاف حتى لواحد تقريبا 800. داكشي علاش هنا درجه الحراره خصك مثلا يقدر يعطيكم السؤال في الامتحان يقول لكم pourquoi au niveau des zones de subduction on trouve que le gradient géothermique il est faible, par contre dans les zones dorsales il est plus élevé.
علاش مثلا يقدر يقول لكم علاش لا طومبيراتور ديال في لي زون دو سوبديكسيون خصنا ننزلو حتى 800 دوغري حتى 800 كيلومتر في العمق، عاد تلقاو 1400، وفي لي دوغسال خصنا مثلا نلقاو واحد العمق صغير. دونك غادي تقول لهم اكوز ديال هذاك سميتو ديك لا بلاك اوسيانيك اللي هي بارده، اللي هي كتخشى من تحت لا بلاك كونتينونتال وكتبرد لينا، دوك درجه الحراره كتخفضها، هذا هو السبب. هنا غادي نهضروا على لي دو مود دو ترانسفير ديال لي شالور، كيفاش هذيك الحراره كتنتقل. المود الاولاني هو باغ كونديكسيون. الكونديكسيون لا شالور باس دان كور سوليد ا ان اوتر باغ كونتاكت. تيقول لك الحراره كتنتقل من واحد الجسم صلب الى اخر فاش يكونوا متحادين، مثلا حتى شي واحد حتى واحد بارد واحد سخون، تنتقل حتى ديك درجه الحراره كتمشي من الكور خش للكور فخوا الو ريسيبروك ني با فري، العكس ماشي صحيح. بلي لا كونديكتيفيتي ديالنا كيلفي بلي لا ماتيريو اي كونديكتور دو لا شالور، ما حد ما تيكون داك لو كور الاولاني تيكون درجه الحراره كبيره، ما حد ما تكون ترانسفير دو شالور تكون كبيره بزاف. مثلا هنا في ليكزومبل هنا السوليد او عندنا السوليد بي، عندنا السوليد ا بلي لا شالور ديالو كبر من السوليد بي، دونك درجه الحراره تنطلق من هذا لهذا. هذا المود الاولاني ديال ترانسفير دو شالور، بلا ما ديروا عندكم ما ديروا بهاد لي ديتاي كامل، غادي خصكم تعرفوا هو المود. شنو قال لكم عطيوني لي مود دو ترانسفير، غادي تقول ليه ديريكتومون باغ كونديكسيون. الا قال لك كيفاش كيحدث هاد الكونديكسيون غادي تقول ليه لا شالور باس دو كور فروا فيغ لو كور فروا، il y a des placements de chaleur sans déplacement de matière. غادي تقول ليه كاين انتقال ديال درجه الحراره بدون انتقال ديال الماده. هادشي شفتوه في التيرموديناميك، في الموديل ديال التيرموديناميك في الاس 1. النوع الثاني هو باغ كونفيكسيون. الكونفيكسيون هما لي سيلول دو كونفيكسيون، تيكون عندنا انتقال ديال الحراره وانتقال ديال الماده. لو مود دو ترانسفير دو شالور لو بلي افيكاس هو اللي هو متواجد بزاف، اللي هو متردد بزاف. ترانسبور دو لا شالور باغ دي بلاسمون دو ماتيير، تيكون انتقال ديال الحراره بانتقال الماده. سو مود دو ترانسفورماسيون اي بيان لوكاليزي سور لو جلوب. كاين بزاف هذا المود دوك سميتو ما نقدرش نلقاوه في الله بلاصه، تلقاوه بزاف لي دوغسال اوسيانيك. سو مود دو ترانسفورماسيون لوكاليزي سور لو جلوب ليميت او فرونتيير دي بلاك ليتوسفيريك اكسيتيرا. اشنا هو هذا المود؟ هذا المود اللي قال لكم مثلا عطوني لو مود سميتو المود ديال الكونفيكسيون. كيفاش كيحدث؟ غادي نقول له الكونفيكسيون وهو كيحدث مثلا في لي دوغسال اوسيانيك، كيكون هو انتقال درجه الحراره، انتقال الحراره مصحوب بانتقال الماده. مثلا لو ماغما كيفاش دايره؟ لو ماغما راه هو واحد الصنب ديال لي ماتيريال اللي هما فوند، دونك راه هو واحد الماتيريال اللي هو درجه الحراره ديالو مرتفعه. فاش كينتقل داك الماتيريال تنتقل مع درجه الحراره تكون مرتفعه بزاف، دونك راه هو انتقال الماده مصاحب مع انتقال الماده مع انتقال ديال درجه الحراره. بحال ليكزومبل هنا عندنا الشو هنايا في الشالور فخوا اكسيتيرا، غادي يكون من الفخوا للشو اكسيتيرا. هنا هو الكونفيكسيون، هنا لي سيلول ديال الكونفيكسيون هما هادو اكسيتيرا. غادي نهضروا كومون فوندغ لي روش دي مونتو، كيفاش لي روش ديال لي مونتو كيفاش كينصهروا لي روش دي مونتو. باش المعلومه خصكم الا قال لكم شنو هما لي روش دو مونتو، دو كوا كونستيتيو لي روش دو مونتو ولا كي لو نوم دي روش دو مونتو، غادي تقول لي ديريكتومون البيروديتي. تقدر نلقاو لي زوطخ بحال لي غزوليت، تقدر نلقاو حتى لي غزوليت باغ اكزومبل. كاينين 3 ديال الطرق باش انهم نحصلوا على الانصهار ديال هاد البيروديتي اللي كيبينهم لينا هاد المنحنى هذا. كاينين 3 ديال الطرق. الطريقه الاولانيه يا اما هاد لو سوليديس، يا اما غادي نحركوا هاد لو سوليديس. كيفاش غادي نحركوا هاد لو سوليديس؟ مثلا في لي زون دو سوبديكسيون، هضرنا قبيله على لي زون دو سوبديكسيون. هاد لو سوليديس كيفاش غادي نحيدوا هاد لو سوليديس؟ كنزيدوا كيفاش كنزيدوا الماء لداك الكومبوزيسيون شيميك ديال لي غوش، كنزيدوا ليهم الماء بحال في لي زون ديال لي سوبديكسيون. هاد لو سوليديس كيفاش كيديبلاصا؟ كنزيدوا الماء الكومبوزيسيون شيميك ديال لي غوش كيف قلنا في لي زون دو سوبديكسيون قبيله. ديك لا بلاك اوسيانيك اللي قلنا تتخشى تحت لا بلاك كونتينونتال في لي زون ديال لي سوبديكسيون، هذيك لا بلاك اوسيانيك تتكون غيش اون. فاش كتخشى تما تيبقى تيتم التحرير ديال داك الماء،
دونك ايدغاتي جيتي كاين عندنا السوليديس، السوليديس ايدغاتي، من السوليديس تنحولوه للسوليديس ايدغاتي، ايدغاتي جايت من الماء، ليدغو الماء. الطريقة الثانية هو أنه درجة الحرارة نزيدو من الدرجة ديال الحرارة. والطريقة الثالثة هو أنه نقصو من الضغط، نحطو درجة الحرارة تبقى ثابتة ونقصو من الضغط، نقص الضغط ودرجة الحرارة ثابتة. ثلاثة ديال الطرق هادو مثلا يقدروا يقولوا لكم comment on peut obtenir la fusion, comment on obtenir la fusion d'une roche. خصكم تقولوا ليهم يا اما غادي نديبلاسيو الجواب بصفة عامة بلا ما تدخلوا بلي ديتاي. هاد المنحنى غادي الا شفتو لك غاد كل جيوتيرميك كونتينونتال جيوتيرميك اوكسيانيك هادشي غادي يتلفوكم. دونك السؤالات اللي كتحطو في الامتحان غادي يجي لك ديريكتومون، غادي يقول لك عطيني كومون اون اوبتينير لا فيزيون ديال روش دو مونطو. غادي تقول ليه كاينين ثلاثه ديال الطرق. الطريقه الاولى هو انا غادي نديبلاسيو داك لو سوليدوس، غادي نحركو لو سوليدوس. الطريقه الثانيه ان ديبريسيون ادياباتيك، سافو دير كنقصو الضغط في درجه الحراره ثابته. والطريقه الثالثه هي كنزيدو درجه الحراره. هادشي اللي غادي نشوفو كامل في من قبل، ولكن يكفي انكم تشدو هاد ثلاثه الطرق وبلا ما تدخلوا في التفاصيل الجايه، بحال ديكومبريسيون ادياباتيك بحال ليكزومبل اللي كاين هنايا. دونك ما عندكم ما ديروا بهاد التفاصيل كامله، هاد التفاصيل كامله هاد بلا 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 اللي كاين هنا ما عندكم ما ديروا به. انا عطيتكم ليسونسيال، عطيتكم السؤال اللي غادي يتحط لكم، دونك بلا ما تصدعوا راسكم بحال هاد التفاصيل اللي كاين هنا. بغيتي تقرا هاد التفاصيل اللي كاين هنايا قراهم باش تزيد الثقافه العامه ديالك باش تزيد، ولكن الا بغيتي دوز الامتحان ديالك حيت الموديل تيكون مشارجي بزاف وعندك بزاف المواد الاخرين، دونك باش نختصر عليك انا الوقت عطيتك ليسونسيال اللي كيتحط في الامتحان. غادي تمشي تشد داكشي كامل اللي تنقول لك، غادي تمشي تشدو، غادي تمشي تشوف الامتحانات، غادي تمشي تشوف الامتحانات وغادي تلقى نفس الحاجه اللي قلت لك انا هنايا، نفس الحاجه اللي غادي تحط لهم. ما غاديش يعطيوك هاد لي ديتاي كاملين، نفس الحاجه هنايا اوغمونطاسيون. عندنا داك اللوح الاخر باق اوغمونطاسيون دو لا تمبيراتور par une baisse du point de fusion des roches. فاش قلنا لي دخلتي ديبلاسي لو سوليدوس، فاش قلنا هضرنا هنا على فاش قلت لكم ديبلاسي لو سوليدوس تيكون هنايا في لي زون ديال لي سوبديكسيون، فاش تكون داك لا بلاك اوسيانيك اللي غيش اونو تتخشى، داك الماء كيتحرر تتولي ادغاتي، ديك لي غوش كتزاد ليهم في الصيغه الكيميائيه ديالهم تتزيد ليهم الماء. دونك ثلاثه ديال الطرق غادي تشدوهم، تعطيكم السؤال مباشر، ما غاديش يدخلوا لكم في لي ديتاي، ما غاديش تخافوا، ما غاديش يعطيكم شيما مثلا يعطيكم شيما بحال هكا يقول لك اكسبليكي ولا شي حاجه، غادي يعطيكم السؤال عادي، غادي يقول لكم اعطيني ثلاثه ديال الطرق باش كنحصلوا على الفيزيون ديال لي غوش. دونك انا قلت لكم موداليتي دو جينيس دو ماغما، كيفاش هاد الماغما كتكون لينا. هاد الماغما باش ما ندخلوش عاوتاني في التفاصيل كامله هنايا، هادشي كامل غادي نلخصو في كلمه واحده. موداليتي دو جينيس دو ماغما، فين كتجينا الجينيس دو ماغما، فين تتكون، فين تتجينا هاد الماغما. الماغما كتجينا فيزيون بارسيال دي روش بري اكزيستونس دي مونطو و دي كروت، الانصهار ديال الجزئي ديال الصخور سابقه الوجود ديال يا اما الرداء يا اما القشره الارضيه. هنا الا قال لك عطيني لي موداليتي دي جينيس دو ماغما، غادي تقول لي لو ماغما اي جينيس بار لا فيزيون بارسيال دو روش بري اكزيستون دو مونطو و دي كروتا. تقول لي الا قال لك عطيني موداليتي، غادي تقول لي الانصهار الجزئي ديال الصخور سابقه الوجود ديال الرداء العلوي والقشره الارضيه كونتينون او اوسيان كونتينونتال او اوسيانيك. هاد القشره الارضيه راه تقدر تكون كونتينونتال وتقدر تكون اوسيانيك. دونك هاد لي ديتاي كاملين اللي جايين من بعد ما عندكم ما ديروا بهم. هنا غادي نجي نهضر لكم على كيفاش تكون لينا الماغما. في الماغما في الاول فاش تيكون داك، علاش سميناه فيزيون بارسيال، حيت ما تيكونش الانصهار كامل، تتكون عندنا واحد لابارتي سوليد وواحد لابارتي غاز. فاش تيكون عندنا واحد السوليد فاش تيحدث ليه داك الفيزيون بارسيال كيعطينا واحد الليكيد، تعطينا واحد السوليد غيسيديال. هاد السوليد غيسيديال هو داكشي اللي بقى من هاد الغوش السوليد، هذاك الشيء تيكون عندنا واحد الليكيد هذا تينصهر كيعطينا واحد الليكيد والسوليد غيسيديال وتيعطينا واحد المجموعه ديال لي غاز. ليكزومبل هنايا هو لي غزوليت. لي غزوليت راه هو واحد الصخره كتشكل المونطو، كتحدث ليها الفيزيون كتعطينا، كيبقى لينا هاد لي غزوليت فاش تحدث لها الفيزيون تيبقى لينا واحد البارتي منها
كتبقى باقي السوليد مونتوريسي ديالها تسميوها ليرجي بيرجي، وكتعطينا واحد الماغما اللي هي تتكون بازالتيك. دونك الفيديو الجاي غادي نكملو ان شاء الله.